بشوش، ولا تلوموني اذا هششت. كفو. داعمين ومجلس الطيار. دقيقة خلاص اقول لك، دقيقة خلاص أقول لك. يا مرحبا قيلت مع البن والهيل، ترحيبة من نجد يسمع صداها، في مجلس الطيار نسل المشاكل، محمد اللي كل قمة رقاها. الله الله. شيخ الكرم لا شح بعض المداخل، كم نفسي عطشانة بجود سقاها، ابلش نظام الراجحي بالتحاويل، يمناه ما تحسب جزايل عطاها. على هلا في مجلسه للرجاجيل اللي يترامس بالفخر من دعاها، وانا اشهد انه زان بدع التماثيل في جيت رجال انه يشرف نباها. حييت يا شيخ، حييت يا شيخ الفخر عاد للميل، يا ابن الشيوخ اللي يزبل ذراها. شيوخنا الهذال جير ورا جيل، نعم ونعم. شيوخنا الهذال جيرا ولا جير، مثل النجوم اللي تزين سماها. يا ابو فهد هلا غلا كنها السيل، يا مرحبا وصدورنا لك غلاها. يا شيخ مسلط ما تعوق المواصيل، نفخر بوقفه قدم عينك لقاها. انتم سلام المجد من دون تفصيل، لثارت الهاجة ودارت رحاها، يوم انها وقت اللقاء تصل الخيل، امجادكم وحد المصل مستواها. سلم على الهدار روس الحلاحيل، يا سعد منه بالشدايد رخاها. اسم الفخامة ما يجي فيها تبديل، كل الدول تعرف مزايا وفاها. ختمت جزل ما يجي فيه تعديل، بيوت تطرب من سمعها وقراها. تحياتي. عشت عشت.